Bonjour mes amis, j'espère que vous allez bien. Vous êtes les bienvenus sur ma chaîne YouTube regional.fr. Cette chaîne est dédiée aux élèves du première année baccalauréat pour préparer leur examen régional de la langue française plus précisément. Alors, pour préparer cet examen d'une manière enrichissante, d'une manière convaincante, donc on doit prendre l'initiative dès maintenant. On ne va pas attendre le jour J pour commencer le travail parce qu'il sera trop tard. إذن هذه القناة أصدقائي صديقاتي تلاميذ أولى بكالوريا خاصة وجميع المستويات عامة خاصة باللغة الفرنسية من أجل المساعدة ديالكم باش أنكم تدوزوا هذا الامتحان هذا في أحسن الأحوال إن شاء الله نهاية السنة. لهذا باش اننا نكونوا واجدين نهار الامتحان بطبيعه الحال ما غاش نتسناو حتى لشهر 4 ولا 3 ولا 5 باش اننا نوضوا نبداو لي بريباراسيون ديالنا. خصنا نبداو لي بريباراسيون ديمانا بيان سور الا بغينا نجيبو دي بون نوت، وهذا هو المبتغى وهذا هو الهدف، لان الانسان بطبيعه الحال كما كتعرفوا الا جبتي نقطه مزيانه في الجهوي فهي دافع وحافز بانك ان شاء الله العام المقبل غتكون موتيفي، غتكون في احسن الاحوال باش انك تنوض تخدم وتزيد باش تجيب دي بون نوت. وهذه النقطه ان شاء الله ديال البكالوريا هي اللي غتفتح لك طريق من اجل البلوغ للهدف اللي انت مسطرو في حياتك. اذا كنتي مسطرو ما كنتيش مسطر هدف في حياتك فكندعوك من الان تفكر في الاولويات ديالك وتحاول تكتبهم في ورقه وستيلو، تستعمل ورقه وقلم باش يترسخوا في الذهن ديالك ويكونوا دائما هما المحفز، دائما هما ذاك الطريق اللي غادي تبغي انك تاخذه باش توصل للهدف ديالك ان شاء الله. اذا بالنسبه لهاد لا فيديو بروميير فيديو غادي نحاول نشرح فيها طريقه العمل، نحاول نشرح فيها الحاجه اللي كنشوفها هي الاهم. وللاسف غالبيه الاساتذه وغالبيه لي شين يوتيوب اللي كنشوف ما رديتش البال ولا ما شفتش. نتوما تثبتوا لي هذا الشيء من خلال لي كومونتير، واش عمركم شفتوا شي قناه او هذا الشيء واحد ديجا هضر لكم على شنو هو لو كادر ريفيرونسييل دو لا لونغ فرونسيز، يعني الاطار المرجعي اللي كاين ضمن الامتحان الجهوي. شنو هو الاطار المرجعي؟ الاطار المرجعي قبل ما نبداو بالاطار المرجعي كندعوكم باش تبركوا على الزر ديال ابوني، وسي ما تنساوش باش تاكتيفيو لي نوتيفيكاسيون باش يوصلكم اي فيديو جديد كنلوحو في اليوتيوب. بطبيعه الحال غادي يوصلك، غتجيك نوتيفيكاسيون بان اي فيديو راها ديسپونيبل. هاد لا فيديو غتكون ان بلوس لوك سي سور، دونك ما تبخلش باش ابوني وتاكتيفي لي نوتيفيكاسيون وسيمي ان جيم باش نعرف بان عندي متابعين، وهذا غيكون واحد سورس دو موتيفاسيون ليا انا باش نزيد نجتهد وباش نزيد نقدم لكم دروس ان شاء الله تكون جيده في المسار ديال الامتحان ديالكم. اذا نرجعوا للموضوع ديالنا ديال هذه الحلقه، هو الاطار المرجعي للامتحان الجهوي للغه الفرنسيه، لو كادر ريفيرونسييل دو لا لونغ فرونسيز. داكور، هاد لو كادر ريفيرونسييل كيوصف لنا كيفاش كيتحط الامتحان. كنعرفوا بطبيعه الحال بان الامتحان كيتحط دو بارتي. لا بروميير بارتي est dédiée à l'étude du texte. بمعنى ان كيعطيونا واحد ليكستري من لي 3 رومون اللي عندنا اللي هما لا بواط ا ميرفاي، Antigone et le dernier jour d'un condamné. D'accord? Exemple de la boîte à merveille. كيعطيونا un extrait من la boîte à merveille، وهذا الاكستري هذا il est accompagné de 10 questions، 10 ديال الاسئله. هاد 10 الاسئله فهي مفرقه على 3 كاتيجوري دي كيستيون، يعني 3 الانواع. كنبغيو نختبروا في التلميذ 3 ديال لي كومبيتونس، 3 ديال القدرات نشوفوا واش كاين عند التلميذ ولا ما كاينش عنده. هاد القدرات ما هما الا اول قدره هي كونتكستواليزي، يعني اطر لنا هاد الاكستري هذا هضرنا على هاد الاكستري شنو هو لو كونتكست ديالو.
d'accord, qui ont fait deux questions. يعني la première question et la deuxième question. هاد les deux questions عليهم deux points. D'accord, عليهم deux points. شنو كيكون عندنا في هاد contextualiser كيكون عندنا en général les informations concernant l'œuvre. Exemple, qui est l'auteur, qu'il est par exemple le genre littéraire, le Coran littéraire, d'accord. هادو معلومات la date de l'apparition, la date d'écriture, etc. La deuxième question est situer le passage. Situer le passage par rapport à l'œuvre ou bien situer l'œuvre par rapport au contexte historique et culturel. فين تكتبات النهار الاول فاش تكتبت غتحاول تسيتوي لنا هاد لوفغ هادي بالنسبه لدوك الاحداث التاريخيه والثقافيه اللي طرات لنا في ذاك الزمن. داكور. Deuxième catégorie des questions, عندنا analyser. Donc on essaye de voir est-ce que l'élève est capable d'analyser un extrait ou non. فهاد analyser عندنا 6 دي كيستيون. السؤال الثالث، الرابع، الخامس، والسادس، السابع والثامن. داكور، يعني عندنا 6 دي كيستيون. هاد 6 دي كيستيون سور 6 بوين كتكون عليهم 6 ديال النقاط. كنلاحظوا من هنا بان اناليزي عليها 6 ديال النقاط. دابا السؤال مطروح، اشنو كيتحط لنا في هاد اناليزي هادي؟ اون غروسو مودو اون جينيرال كتحطنا في هاد اناليزي كنحاولوا نشوفوا التلميذ واش قادر يفهم لو سونس، المعنى ديال داك لو باساج ولا ما حاولش. انطلاقا من اسئله مباشره الاجوبه ديالها كتكون عندها علاقه بالاكستري اللي تعطاكم. هذه اول كومبيتونس. دوزيام كيستيون كتكون فيما يخص لي في دو لا لونغ. داكور، كتعطاكم واحد دو كيستيون على لا لونغ. باغ اكزومبل لا توناليتي، par exemple le fait divers, par exemple le fait divers, par exemple les figures du style, et par exemple aussi on a le discours rapporté. Et parfois, quand on a comme une question directe fait le sens, mais quand on dit شنو هو l'effet ديال هاد l'outil هذا linguistique على le sens على المعنى. d'accord. يعني خصني نفهم مثلا واحد la figure du style, la comparaison. عندي لوتور دار واحد لا كومباريزون في واحد لا فراز، دونك شنو المبتغى من ديك لا كومباريزون. داكور، il faut savoir interpréter l'outil linguistique donné. Très bien. Donc troisième catégorie عندنا réagir. يعني انك تتفاعل مع دوك الاسئله اللي كتعطاو. هما السؤال 9 والسؤال 10 عليهم دو بوين. La première question كتكون sous forme d'un jugement. D'accord. كيقولك par exemple pensez-vous ويعطيك une question. كتعطيني l'avis ديالك avec une justification. كتعطيني الرأي ديالك ولكن خصك هذا الرأي هذا تعطيني فيه واحد لا justification. D'accord. Aussi عندنا la dernière question هي l'interprétation. يعني l'élève خصو يكون قادر انه يعطيني واحد لانتربريتاسيون على واحد الظاهره، على واحد مثلا لي في وان في، يعني ديكلاري او سيتي في داك ليكستري هذاك، تحاول انك تعطي لانتربريتاسيون ديالها بطريقتك او يكون لو ريزونمون لوجيك بيان سور اي كويرون، وتكون واحد لا لونغ ايتيليزي تكون اي لونغ اللي هي كوريكت، une langue qui est cohérente et aussi une langue qui transmet le message d'une manière précise. D'accord. Alors, هذا هو المحتوى الأول ديال le cadre référentiel de la langue française. Donc, c'est l'étude de texte. غادي نخليكم un extrait accompagné les questions de compréhension, les questions de l'étude de texte. هنا d'accord, تشوفوا l'exemple des questions posées à un examen régional. Et pour la deuxième vidéo, Inch'Allah, nous allons voir tous la deuxième partie de l'examen régional, c'est la production
écrite. إذا ما تبخلوش علينا بلي كومونتير، عطيونا الأسئلة ديالكم، عطيونا الاستفسارات ديالكم اللي عليهم غادي نبني الدروس ديال الحلقات القادمة إن شاء الله. إذا كنضرب لكم موعد في لا فيديو الجاية اللي غيكون العنوان ديالها لو كادر ريفيرونسيال بارتي 2 لا برودكسيون écrite. Au revoir.